نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. أخوكم في الله عاطف جوهري. درسنا اليوم جمل حول الكهرباء. نتعلم جملا التي تتعلق بالكهرباء. جمل حول الكهرباء، بجلی کے حوالے سے استعمال ہونے والے عربی تعبیرات اور جملے. الكهرباء ضعيفة الكهرباء خافتة الكهرباء ضئيلة ولا أدري ما السبب. لا أدري ما يعني ما السبب، ما سبب ضعفها. یعنی الكهرباء ضعيفة خافتة ضئيلة، اس سب کا معنی ہے کہ بجلی کمزور ہے. ولا ادری ما السبب، یعنی ما سبب ضعفها، انا لا ادری لا اعرف. لعل هذا بسبب ضعف القطب الارضي. القطب الارضي، القطب الشيء المحور الشيء يكون يعني تحت الارض وفوقه يعني شيء آخر يقال له القطب الأسفل. القطب الأرضي زیر زمین تار. لعل هذا بسبب ضعف القطب الأرضي، شاید یہ زیر زمین تار کی کمزوری کی وجہ سے ہیں. تضاعف سعر الوحدة الكهربائية. سعر بمعنى أسعار، قيمة. الوحدة وحدات معناه في الأردية يونت. الوحدة الكهربائية بجلی کی یونٹ. یعنی تضاعف تزاید، تضاعف يتضاعف تضاعف من باب تفاعل. تضاعف سعر الوحدة الكهربائية، بجلی کی یونٹ کی قیمت بڑھ گئی. فهذا مثلا يقال فاتورة الكهرباء زادت هذه المرة. هكذا اذن يستعمل فاتورة الكهرباء، بجلی کا بل جو ہے وہ اس مرتبہ بڑھ گیا. فاتورة الكهرباء زادت هذه المرة. وأيضا تضاعف سعر الوحدة الكهربائية، یعنی بجلی کی یونٹ جو ہے وہ مہنگی ہو گئی. يقال إن هذا بسبب كثرة الكلاليب. يقال إن هذا يعني هذا يعني تضاعف سعر الوحدة الكهربائية. هذا التضاعف بسبب كثرة الكلاليب. كلاليب جمع مفرد كلاب. يقال في الأردية کنڈے. کنڈے بڑھنے کی وجہ سے ہیں، کنڈے زیادہ ہونے کی وجہ سے. بسبب كثرة الكلاليب. كلاليب يعني كلاب معناه في العربية حديدة معوجة الرأس، یعنی رأسه معوجة، اس کا سر ٹیڑھا ہوتا ہے. ينشل بها الشيء، یعنی کوئی چیز کو چرایا جاتا ہے، اٹھایا جاتا ہے، ٹیڑھی جو ہے وہ لوہے سے. حديدة معوجة الرأس ينشل بها الشيء أو يعلق بها الشيء. وأيضا هذا أداة يخلع بها الأسنان. أسنان الإنسان نحن مثلا يعلق بها الأسنان، يقال له كلاب. ماذا تعني بالكلاليب، يعني ماذا تريد بالكلاليب؟ ماذا تريد؟ بعض الناس يسرقون الكهرباء، يعني يقال هذا بسبب كثرة الكلاليب، یہ کنڈے زیادہ ہونے کی وجہ سے ہو گیا. تو وہ کہہ رہے کہ ماذا تعني بالكلاليب، ماذا تريد بالكلاليب. هذا يقول بعض الناس يسرقون الكهرباء بواسطة الكلاب. هم يسرقون الكهرباء، چوری کرتے ہیں بجلی. بواسطة الكلاب، بواسطة الكلاب مفرد، کلاليب جمع. عداد الوحدات الكهربائية سريع جدا. عداد الشيء الذي يعد، يعني هذا يعني آلة تستعمل لقياس الزمن. مثلا يقال عداد السيارة. عداد السيارة بجلی کا یعنی گاڑی کا میٹر. يعني هو يعني جهاز آلي يبين المسافة التي تقطعها السيارة.
وأيضا عداد الكهربائي وهو أيضا يعني آلة تسجل الكمية المستهلكة من الكهرباء. على كل حال يعني هذا يعني آلة وهي يسجل المسافة والكمية والزمن. يعني عداد الوحدات یونٹ کے جو میٹر ہیں، بجلی یونٹ کے میٹر سریع جدا بہت تیز ہیں، یونٹ بہت یعنی میٹر بہت تیز ہے. نعم هذا شأن العدادات الجدیدہ، ان نئے میٹروں کی یہی جو ہے وہ کوالٹی ہے. أيضا فولتية الكهرباء مترددة وأخشى على الأجهزة أن تحترق. فولتية هذا لغة إنجليزية يقال كما نحن نستعمل فولٹیج. بجلی کی جو فولٹیج ہے، پاور ہے، مترددة يتردد يعني بعض الأحيان يقلل وبعض الأحيان يكسر ويقل ويقلل، هذا مترددة. وأخشى على الأجهزة أن تحترق. على الأجهزة جهاز يعني میں چیزوں پر ڈر رہا ہوں کہ وہ جل جائیں. هناك يعني جهاز مختلف، جهاز الثلاجة وأيضا جهاز يعني مراوح. هذه الأجهزة يعني بعدما يعني تقلل الكهرباء وأيضا تكسر يعني بعد وهي تتردد، بسبب ترددها هذه الأشياء تحترق. عليك أن تربطها على أجهزة الحماية. ان کو جو ہے نا حمایہ، هناك هذا الشيء وهو يحمي هذه الأشياء من الحرق، يعني من الحرق يعني هذا يقال في الأردية اشتبلش يعني اسٹیپلیزر. ان کو جو ہے آپ اسٹیپلیزر کے ساتھ لگائیں تاکہ وہ جلے نہیں، ان کو جلنے وغیرہ سے جو ہے وہ روکتا ہے. يجب أن ينصب لها جهاز منظم الفولتية. هذا أيضا نفس الشيء، يجب أن ينصب لها جهاز منظم الفولتية. يعني هذا الشيء يعني ينظم الفولتية ولا يتركها يتردد، بل وهو ينظمها، وإذا يقلل هذا يكسر وإذا يكسر هذا يقلل. کم الفولتیہ المستعمل عندكم، کتنے فولٹیج استعمال کرتے ہو؟ یعنی کم فرق جہد الکہرباء التي تستعملون، یعنی کتنا جو ہے وہ یونٹ استعمال کرتے ہوں. کم فرق جہد الکہرباء التي تستعملون. فرق جہد الکہرباء المستعملة عندنا 220 فولتا، 220 یونٹ ہم استعمال کرتے ہیں. هذا يعني عادة البيت المتوسط يستعمل فيه يعني 200 يعني 100 منه إلى 200 أم 220. هذا فرق جهد الكهرباء المستعملة. أم الكهرباء المستعملة عندنا 220 فولتا. ما هي القدرة التحملية لهذا القابس؟ قابس بالپلگ، یہ پلگ کتنا برداشت کر سکتا ہے؟ ما هو اقصى تيار يمكن ان يتحمله هذا القابس. دونوں جملوں کا ایک ہی معنی ہے. ما هو اقصى تيار، سب سے زیادہ جو بجلی کی پاور ہے، کتنے اس کو یہ والا پلگ برداشت کرتا ہے؟ هذا القابس سعته 3 امبیرات، یہ جو ہے 3 ایمبیر برداشت کر سکتا ہے. ما بال المروحة متباطئا، یعنی کیا ہوا بجلی، یعنی پنکھا جو ہے وہ سست ہو چکا ہے. لعل متسعتها الكهربائية قد احترقت، شاید اس کا جو متسعت الكهربائية اس کو تیز کرنے والا، قد احترقت جل گیا. متسعة المتسعة المحلية يعني تحترق بسرعة، هكذا يستعمل. اوقد المصباح الأنبوبي، یعنی لمبی لائٹ آن کریں. ذهب زمان المصباح الأنبوبية وحلت محلها مصابيح التوفير، یعنی اب اس کا زمانہ گیا، اب جو ہے عام لائٹوں کا زمانہ آ گیا. ما طاقة هذا المصباح؟ طاقته 120 واطا، 120 واٹ کا ہے. ما قوة هذا المحرك؟ محرك يقال انجن. انجن، اس انجن کی قوت کیا ہے؟ قوته 30 حصانا،
30 سی سی کا ہے. 30 حصان یعنی سی سی باور. هذا يعني 30 سی سی. الناس الذين يعني الكهربائيون هم يعرفون هذا جيدا، يعني 30 حصانا 30 سی سی.